أنا انولدت وعشت كل حياتي في بلعين، قرية اللي واقعة بين التلال. القرية واقعة داخل الأراضي المحتلة من الضفة الغربية. هذول هم الخمس كاميرات تاعاتي، كل كاميرا مرحلة في الحياة. جبريل، هذه عدنا الصورة، عدنا الصورة يابا. في مرة إجا مهندس إسرائيلي عمل كيسات عشان يبنوا جدار فاصل وسط أرضنا. في هذا اليوم انكسرت كاميرتي الأولى بقنبلة غاز. لما بصير إشي في القرية على طول بحس إني لازم أصور. عماد، شوفت شو بيصير فينا من ورا هذا التصوير، من ورا شغل الشغلات. شوفت حكيت انا يا ابو محمد ما فيش لكم ارض هنا جوا الجدار هون؟ لا ولا شيء. ما فيش هيك تقدرش تسوي زي يا زلمه، يمكن في بنى. أنا بعرف إنهم بجوز يدقوا عبابي في أي دقيقة، بس راح أضل أصور. هذا بساعدني إني أواجه الحياة وأضل عايش.